السلام عليكم. إن شاء الله اليوم بدنا نحضر عجينة البقلاوة على إيدنا، وبدنا إن شاء الله نحضر منها صينية بقلاوة محشية بفستق الحلبي وبطريقة كتير سهلة وبسيطة. هلأ إن شاء الله بنروح على طريقة التحضير. بنبلش بسم الله. عندي هون ربع كوب مي، طبعا مي دافية 65 ميلي. عندي هون بيضة. عندي هون ربع كوب كمان لبن أو شي معلقتين كبار، شي 50 جرام. وعندي هون ربع كوب زيت نباتي طبعا كمان شي 50 جرام. وعندي هون معلقة كبيرة زبدة، وطبعا ممكن نستعمل كمان بدالها سمنة. عندي هون معلقة صغيرة خل، وممكن تستعملوا خل التفاح كمان بس حطوا معلقة كبيرة. عندي هون ربع معلقة صغيرة ملح. عندي هون معلقة صغيرة بيكنج باودر. بنزل الطحين شوي شوي، بخلي شوي، بنزله على الطاولة مشان أعجنه على إيدي. وإذا عندكم عجانة كمان بيصير، بس هي كمية صغيرة يعني ما يحرزانة عجانة. هي عجينتي صارت جاهزة. شايفين لازم هذا القوام، ما بتكون معنا كتير طرية ولا تكون كتير يابسة. شايفين هذا القوام، مهم تكون ما عم تلزق بالإيد. وأنا بالنسبة للطحين أخذ معي 2.5 كوب طحين. شايفين العجينة كتير حلوة. طبعا مثل ما قلت لكم بالأخير حطوا طحين شوي شوي، خلوا على جنب شوي لأن تعرفوا في بيضة كبيرة وفي بيضة صغيرة. هلا بدي أقسمهم. بدي أقسمهم هيك كور صغار، تقريبا هيك، تقريبا قد البيضة. أنا جهزتهم ل 12 كرة، طبعا كل كرة تقريبا شي 50 جرام. بدنا نستعمل بهاي الوصفة طبعا النشا، يعني الطحين ما بيصير أبدا. هلا بدنا نفرده الفردة الأولى. هلا بدي أحطهم بالصينية مشان أريحهم. طبعا ضروري بهاي المرحلة إنه يتريح العجين، يعني لازم نريحه مو أقل من ساعتين 3. كل ما ريحته أكتر طبعا بيكون أحسن. بحط بيناتهم النايلون طبعا أحسن. كمان بغطي، ولازم نريحه مثل ما قلت لكم ساعتين 3 قد ما عندكم وقت. كل ما ريحته أكتر طبعا بيكون أحسن. أنا عندي هيك العجين ارتاح، لازم يرتاح مشان يفتح معنا. نبلش بسم الله. ناخد أول وحدة دائما وبنغطي الباقي. طبعا أول شي واحد لازم ما يخاف أبدا، لازم تجربوا جد لأن كتير كتير ممتعة بالشغل العجين، بس واحد لازم ما يخاف ويجرب. يعني بدنا بيلزمنا نشا، أنا حاطته هيك بعلبة بخاخة طبعا بيكون أسهل عليكم. بيلزمني أنا الشوبك هذا، وبيلزمني هاي النشابة. بالبداية بنبلش بهذا الشوبك العادي، وقت بتصير كبيرة لازم نشتغل هاي النشابة الكبيرة. يلا بسم الله. دائما منديرة مرة هيك ومرة هيك. أول شي بنحاول نرقق الأطراف. بس تشوفوا هيك بلشت تكرمش على بعضها، بنحط لها نشا. شوف هلا صارت عندي اكبر من هاي الشوبك، لازم هلا استعمل هاي النشابة. بحطها هيك على طرف دائما وبنلفها شوي شوي. بصير نضغط بيدنا هيك وبنفتل. شايفين؟ نرجع منديرة
على الطرف الثاني هيك. شايفين دائما ندير على غير طرف. شايفين ما شاء الله قديش فردت. شايفين شلون صارت شفافة، كتير رقيقة. هلا طبعا بننظف اذا في نشا زيادة. نصيحة لا تكتروا من البداية نشا كتير مشان ما تنشف العجينة معنا. انا عندي هاي الصينية قطرها 25 ب35. طبعا ممكن تستعملوا انتوا اي صينية متوفرة عندكم مدورة، اي صينية متوفرة كله بصير. بحطها بالنص وبقطع هدول الزوائد. نحط اول طبقة سليمة. هدول القصصات طبعا بنوزعهم كمان. هيك تمام صار عندي. هلا دائما لازم نغطيها بنجهز الطبقة اللي بعدها. طبعا هي طبقة اللي بدي احشي فيها، بحط القصاصة بالاول بعدين بحط الطبقة هي اللي بتكون سليمة. تقريبا صار عندي انا هون شي 12 طبقة. شفتوا طبقة يعني بتكون سليمة والقصاصة تقريبا شي 12 طبقة. انا بدي احط هون فستق حلبي. طبعا ممكن تحشوا شو ما بدكم، جوز، ممكن كاجو، ممكن فول سوداني، اللي بدكم اياه. بوزع. انا هون حاطه تقريبا شي 250 جرام. هلا بنرجع نسوي الطبقه الثانيه اللي من فوق. نحط اول شي سليمه بعدين بنحط القصاصه. انا خلصت كل الطبقات وهي اخر طبقه. طبعا بالاخير هون بحاول انزل هذا الاطراف وكفه. هلا ان شاء الله بدنا نحط الدسم. انا هون عندي 150 جرام طبعا سمنه، او ممكن تستعملوا الزبده تدوبوها وبتصفوها من الحليب وبتستعملوها كمان بيصير. انا بفيديو سابق عملت طريقه تحويل الزبده لسمنه. انا بس هيك مدوبتها شوي. بوزع هيك الدسم عليها كلها. بحاول هيك اوزعها بكل الاطراف. انا هلا محمي الفرن على الحراره 200، مشغل عليه من فوق ومن تحت. لازم بالبدايه تكون حراره قويه مشان يورق معنا البقلاوه. طبعا بس نحطها بالفرن بننزل على 160 170 حسب فرنكم طبعا، بس يطلع بنشوف قديش تاكل معنا وقت بالضبط. هلا ان شاء الله بما تستوي عنا البقلاوه بالفرن بدي اجهز القطر. عندي كوب ونص مي، بدي احط عليهم كوبين سكر 400 جرام. هلا بدي اعصر عليهم عصرة ليمونة. بنستنى حتى تغلي. عندي هيك القطر غلى، بطفي عليه وبخليه على الراس هيك مشان يضل معي ساخن. انا عندي هيك صينية البقلاوة صارت جاهزة واستوت. شوفوا ما شاء الله شلون هيك تورقت. طبعا انا اخذت معي وقت 40 دقيقة. مثل ما قلت لكم بالبداية بنحطها على 200 وبعدين بننزل الحرارة مشان تستوي قلبها هيك وتتورق. هلا بدي انزل عليها القطر وهي سخن، والقطر كمان شوي سخن. هلا لازم استنى حتى يبرد تمام ويتشرب القطر وبنقدمه بصحن التقديم ان شاء الله.
أنا عندك البقلاوة بردت، خليتها لتاني نهار طبعا بيكون أحسن. نحط لها شوية فستق حلبي كمان بصير أحلى وأحلى. هذا لازم أطالع وحدة أفرجيكم إياها. بسم الله. شايفين ما شاء الله؟ شايفين قديش مورق؟ شوفوا ما شاء الله، شوفوا القرمشة، اسمعوا صوت القرمشة، شايفين قديش مقرمش؟ شوفوا الطبقات ما شاء الله، ولا أحلى من هيك. طبعا أنا بفيديو سابق عملنا البقلاوة بالعجينة الجاهزة، إذا بتحبوا موجودة عندي بالقناة، شوفوها كمان طريقة كتير سهلة. هذا هو، بتمنى يكون عجبتكم، بتمنى إذا عجبكم ما تنسونا تحطوا لنا لايك واشتركوا بقناتي إذا ما كنتم مشتركين، وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.